الحقوا يا جدعان، السفينة المصرية اتضربت في باب المندب، ومصر اتطردت من حلف مكة السري، ومسافة السكة طلعت بعيدة. يخيبك يا مواقع يا بعيدة. اهدى بس كده يا فالح، وما تخليش حد يلعب بأعصابك كده. يلا هات كوباية الشاي بالنعناع ام ودن مكسورة، وتعالى الحمو يا ولا. انا حمو. اظن دخلت عليكم لقطة الهبد اللي انا عملتها في بداية الفيديو، ما هي دي بقى كانت فقرة الهبد الاقليمي المعتاد. تعالى لي بقى اما اقول لك ازاي السوشيال ميديا وبعض الصحف الاجنبية قرروا يمارسوا علينا شغل صبي العلمة. خش برجلك اليمين يا بلاتي، شغل ولاد المرأة الوزة الكام يومين اللي فاتوا. نبدأ بقى بالحفلة الأولى. قال لك خبر عاجل جدا، الحوثيين ضربوا سفينة مصرية بتنقل سلاح للسعودية، والطاقم اللي فيها كله راح يا عينيا. أو النبي يا ولية يا ست أم نيازي، صح ابنك نيازي، وقولي له الحوثيين ضربوا سفينة مصرية كانت معدية تاخد الجمعية وتطلع على السعودية. طب احنا هنلف من باب المندب ليه والقرصنة والحوارات دي كلها حوالينا؟ ما البحر الأحمر قدامنا أهو، هندخل من باب الخدامين ليه؟ ما تعقلوا الكلمة قبل ما تكتبوها، اعقلوا الكلمة. ما احنا بنوصل الدليفري بتاعنا من البحر الاحمر عدل يا فوزي. وطبعا قامت جايه لك بقى وزاره النقل المصريه بتاعتنا، وقامت رازعاهم بالحقيقه ببيان نزل كسر مروحه الهبد دي كلها. تعالي يا سعاد اتفضلي الحقيقه. قالت لك اولا السفينه رافعه علم تنزانيا، يعني من شرق افريقيا متعلم، مش علم مصر يعني. ثانيا قالت لك ان المالك للسفينه دي يمني، والشركه المشغله في الامارات مش في مصر اصلا. ثالثا الطاقم والضحايا من اندونيسيا وباكستان واليمن، مفيش فيهم ولا واحد ضرب كشري مصري في حياته. شكلكم بقى كلسون قوي وكلسون مقطع، يعني مبين ليتكم من ورا. يعني مصر هو ملهاش دعوه بالسفينه خالص، ولا من قريب ولا من بعيد. بس المره دي حبوا يعلقوا اليافطه علينا احنا بقى. مصر هي كل مصيبه كل خازوق مين يا ولاد؟ مصر. ندخل بقى على المأساة التانية. ما احنا مأساتنا كتير، ما انا نسيت اقول لكم ان مصر عاملة صرم للناس دي وعاملة حرحر. المأساة التانية صحيفة ميدل ايست اي اللندنية العريقة في التفاصيل، الحربوقة في المواويل، الحيزبونة في التهويل، طالعة بتقرير حاد جدا. بتقول لك ايه؟ قالت لك السعودية رفضت انضمام مصر لاتفاقية مكة للدفاع المشترك. رفضونا، مع ان مجموعنا يدخلنا الاتفاقية دي مرتاحين قوي ويقعدنا في اول تخت قدام السبوره ومن غير واسطه والله. طب رفضوا مصر ليه يا فندم يا هبيد؟ قالك لا دي مصادر مطلعه ورفضت ذكر اسمها. طبعا المصادر دي غالبا بتكون من عند عم شولح البقال اللي فاتح جنبه. طب بالمنطق كده ومن غير زعل، مين اللي محتاج مين في حلف عسكري؟ مصر عندها جيش مصنف من اقوى جيوش المنطقه، اسطول بحري وقوات جويه ومخازن سلاح وعقيده عسكريه ما بتهزرش. مصر مش ماشيه بالميكروسكوب بتدور على حليف عشان يحميها. مصر هي العافيه اللي اي حلف يتمسح فيها، ده عشان يتقال عليه حلف بجد. ده غير ان وزير خارجيه تركيا واردوغان هم نفسهم قالوا ان انضمام مصر مطروح جدا، وفي مساله وقت وتفاصيل فنيه. التفاصيل دي عند مين؟ عند مصر، يعني احنا اللي بنفكر. بس الصحافه اياها المشؤومه تحسها كده عامله زي النسوان اللي قاعده في الحاره وبتوقع بين السلايف وبعضها. يقول لك شفت يا اختي السعوديه؟ النبي يا اختي مصر دي صعبت عليا، شفت عملت فيها ايه في الجروب؟ وعملت لها اموجا اغضبني، يعني بتقول لها بالبلدي انت مش معانا. جرايه صحافه وزه يا اولاد المراه الوزه. الخلاصه يا برنس الاعلام السايب النايب الخايب، مصر لما قالت امن الخليج مسافه السكه ده تعهد شرف واخوه لمساعده الاشقاء لو تعرضوا لاي تهديد مباشر بطلب منهم، لكنه مش شيك على بياض يعني احنا ماضيينه عشان ندخل بيه اي حفله انتحار اقليمي يقرر غيرنا يولعها. يا اخي ولعها. الجيش المصري مش شركه امن خاصه بتتاجر باليوميه، وسياده الدوله المصريه اكبر من انها تتهز بمقال متفبرك او تسريب مواقع صفراء. احنا بنعرف امتى نتكلم وامتى نتحرك وامتى نقول لا مش لعبتنا. فيا ريت بقى على الاخوه الهبادين اللي في الميديا يهدوا بقى شويه، يريحوا طيبه قلبهم شويه، وبلاش شغل المسيح الدجال بتاع الفتن وشحن النفوس. واحب اطمن امك، العلاقه المصريه السعوديه اكبر بكتير من هبده في مقال. نشوفكم الفيديو اللي جاي، وما تنساش بقى تعمل لايك وشير لو حبيت المحتوى، عشان الهبده اللي جايه هنستقبلها بشباشب الحمام على دماغ اي هبيت شمام شيرها له.